المرة اللي اخوك زعق فيك جامد على موقف انت ما عملتوش. المرة اللي اختك نمت عليكي في حاجة كنت قايله لها ما تقولش لحد عليها. القلم اللي خدته من ابوك قصاد الناس عشان غلطة غيرك عملها. الكلمة اللي خدتها من الحاجة الوالدة في وقت كنت مستني منها الكلمة اللي عكسها. الظلم اللي حلفت بالله ما هتعديه على خير. التوقعات اللي خيبت كل ظنوننا، والتغيرات اللي حصلت لنا ومحدش خد باله من فكرة وجودنا من الاساس، لكنك قاومت او نقدر نقول تعايشت. ياما اتفهمت غلط فلجأت للغلط اللي انت اتفهمته. غطيت دخان السجارة ببخار الحمام وبتحط برفان وانت طالع. اشتقت للمة بتاعت زمان لكنك عمرك ما هتقعد في لمة تاني. متعقد على قد الحب ونفسك تأذي بكل ود وتموت وتجرح لكنك عيل في حضن امك. وكل خيالك متأسس على قصص بتحكي ازاي طلعت من جلباب ابوك. ايام المدارس لو كنت عيل شقي فيا بختك، عرفت تاخد راحتك وتنط السور. لو كنت متوحد زيي فتعستك، شئت اكتر فضلت جوه السور. ربونا على ان مفيش راجل بيعيط فبيضربونا عشان ما نعيطش فبنعيط اكتر. فبينا وبين نفسنا نعرف ان احنا مش رجاله، او نفضل طول عمرنا مهما حصل ما نعيطش عشان بابا قال كده. اخوها طول عمره في الشارع وباباها بيجي اخر اليوم وهي ناقصها الراجل، والواقع مليء بالاصدقاء المقترحون. عايز يبعد 1000 ميل عن المأوى، عايز يسكن بعيد عن الموطن. لو كنت يابا تربيني من غير عقدك، لو كنت تعملني احسن نسخة منك. فهمتني ان دي قلة ادب، بس محدش فاهم حضرتك ان دي قلة تربية. من ساعة ما شلنا المصاصة من بقنا واحنا بندور على حد يضمنا يفهمنا ان احنا كبرنا بس بطريقة شيك من غير ما يزعق لنا. التهاون بالزعل، كسر اي طاقة ممكن يجي منها امل، الخذلان، الضحك على حاجة انا واخدها بجد. عشان كده ما بقتش مهتم بالفعل، خلاص انا عرفت ردة الفعل. ما تستنانيش اهديك نصيحة في الاخر انا طفل اترمى في حضن الشارع مرة واحدة من غير ما يتقال له انه هيترمي.